مرحبا حبايبي، كيفكم؟ شو الأخبار؟ أنا عندي سؤال من فترة 4 أشهر. ما كان يروح عندي السؤال. ففي عندي صديقتي سوسن نصحتني فيها، الله يعطيها العافية ويوجه لها تحياتي من منبري الصغير هذا. هي قالت لي معلقة عسل طبيعي هيك، وعندي هون كمان معلقة زيت الزيتون العفريني الأصلي اللي أنا بستعمله. عندي هون كمان طحينة السمسم اللي نحن بنستعملها للفول والحمص، معلقة واحدة. طبعا بتتاخد على 3 مناعق أو 3 مراحل باليوم، معلقة الصبح، معلقة الظهر، معلقة قبل النوم. وهيك صار المزيج هيك بهذا الشكل. عندي السعال تقريبا 95% راح من 4 أشهر لليوم، أكثر من هاليومين هيك رياحة ما شفت. من أول معلقة والله نمت ليلتها. وهيك بتاخدوها بالصحة والعافية للكبار وللصغار كمان بتصير.